السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ كلشي على خير؟ غادي تلقاوني دابا في فاس. déjà غادي نكون partagيت معكم السفر ديالي من وجده لفاس. المهم دابا انا حاضره لواحد المناسبه، جيت لهنايا بالضبط، انا في النرجس. غادي نمشيو ان شاء الله للقاعه ديال الزهور اللي كاينه في فاس، قاعة الزهور. عندنا واحد الحفلة ديال 7 شهور ودايرين داكشي صراحة غزال وزوين، وان شاء الله يدوز كلشي على خير. المهم بغيت نشارك معكم هاد اللحظات وهاد الفيديو. صراحة ما شاركتش معكم كيفاش كنا نوجدوا كلشي، حيت ما كانش عندنا كاع الوقت زعما فاش نحكوا راسنا. غادي نشارك معكم كلشي ان شاء الله. تما داكشي كامل اللي كانت قدات مرت خالي، حيت مرت خالي كانت تخدم les commandes هنا في فاس ديال دوازاتاي وكلشي حتى المالح وهذا، هي اللي خدمت كلشي حيت هذا ولدها وزعما هو اللي عنده هاد الحفلة الزيادة ديال بنته ان شاء الله. ايوا صافي هادشي اللي كان. وصدقني تحلني بشكل كلمة. سلاتي يا.